لا شوف بابا، انا déjà قبل ما نعمل على ال Candy Clash وال Crash وال Trash، تفهم في ال Trash زاد، نعمل على ال talent نتاعي de comédien، فهمتني؟ قبل كل شيء. deux، كي نلعب لبرا، نتعدى في Canal Plus ويسالوني، انا نمثل بلادي وقتها، je dois bien la représenter، parce que انت كفنان لبرا ولا مغني ولا حتى politicien، كي تخرج وتلعب surtout في Canal Plus. خلينا نكمل لك، خلينا نكمل. لا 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 لا، عايش خويا، نكمل لك، كمل لك عايش خويا. انا لا كي العزوزه باش نوليك، كمل لك. شرف ليا اني بعد Canal Plus جيت لك لمناسي. لطفي، انا نمثل بلادي. شرف ليا. surtout سالوني اسئلة خطيرة برشا وقتها، تونس dans le temps était dans un état très critique، وقالوا لي على ال terrorisme درا شنو، جاوبت انا خاطرني j'étais quelque part نعتبر روحي ambassadeur de ma génération وبلادي ودرا شنو. اي واحد منا يخرج برا، surtout يتحط في surtout Canal. علاش génération مكبوب سعد. Deux، بعد ساعات كي نهبط في ال niveau انا وال animateur، كي يبدا ال niveau نتاعو طالع نطلع في niveau طالع، كي يبدا ال animateur نتاعو كيف نكاي جبد لي على دالي نهدي ولوج على ال clash واحد، نعطيه ال clash. تفهم فيا ولا؟ لا، مش حديثنا قياس. deuxièmement، فما مثل يقول لك ça arrive aux aigles de voler aussi haut، ça arrivera jamais aux poules de voler aussi bas. انت تصفيق. نعم بوها الدنيا صاحبي. بلاش باك هذه، بلاش باك هذه، بلاش باك. صاحبي، انا فهمتك صاحبي. معناتها واضح المثل الشعبي اللي كان يقول فيضة تحت البقرة تكثر سكاكنها. لا لا، انت مش خذيت البات، كليت مشت على راسك انت. لا لطفي، علاش مش في تونس زاد tu ne tiens pas ce discours؟ باهي، باش نقول لك علاش في تونس. اللي هو باش نقول لك علاش في تونس، ولا نحكيو بصراحة علاش في تونس. خاطر والله tout simplement خاطر يخدم بها. لا مش البرا، tu as des gens qui respectent l'artiste، مش جايبك باش يعمل بيك clash ويعركك مع زوز des artistes، مش يحكي لك على مشكلة عاملها، يجيك يحكي معك على فنك، يحكي معك على بلادك، يحكي معك على مشاكلك، يحكي معك على ton projet artistique، يفهم في الفن، يفهم في درا شنو. هذايا جايبني جبد لي على دليل النهدي. لا، سالك في ال top flop على حاجات سياسيه. لا، حاجات سياسيه، top flop تسمي فيها ثقافة كلمة top flop. يسالني على شنو mon projet artistique. لطفي لطفي، بالله اسمع. توا شنو تبيعوا القرد وتضحكوا على شاريه انتم؟ يا لطفي، يا لطفي، عاد انت تحب تحكي معايا في niveau. لا يجب ان تستمر المهزله. انت تحب تحكي معايا. لا يجب ان تستمر المهزله. يا مهزله نتكلم فيك. اسمع، لا ارجوك لا تغادر. اولا رانا اخترعوا حاجات اسمهم parabole، وتونس الكل يتفرجوا في برامج البرة، والبرنامج اللي مشيت له والبرنامج اللي ما عادش انا نمقص فيه، نمقص في روحك. البرنامج اللي مشيت له في Canal Plus هو البرنامج يا شيخ. راك ما مشيتش ل Bernard Pivot، مشيت الرمز البرنامج البشكوتو. شنو هي؟ البرامج ال people اللي تحكي على اي معناتها شنو هذاك دونيزو باكس تخيدو، معناتها كل برامج commercial على الاخر. commercial mais d'un haut niveau. اي لا لا لا، انا منه niveau، منه niveau. باهي باهي، منه niveau معناتها. طلب مني انت نطلع في ال niveau. طلع نطلع، واضح، طلع في ال niveau نتاع البرامج نتاعك، تنطلع في ال niveau نتاع البرامج نتاعك. لا مشيت مثلا برامج سياسيه، مثلا برنامج معز في تونس. ما عيطليش على اساس اني معز وقتها، ما عيطليش على اساس. اسمع، لا ما عيطليش على اساس جيت باش نحكي على السياسيين، وفي بالي جيت باش نحكي على 14 جانفيي السار، وهو قال لي راه وقتها في نهارتها حلقة spéciale، لا هي سياسية ولا هي ثقافيه، حلقة نتاع puisque هو le lendemain. لطفي، كان بعثوك للنشره الجوية تبلبز انت. هذا انت تعرف. voilà، ما تلصقيش في ال animateur وفي الواحد وكذا. تكتل ولا كيك؟ flop ولا بلوب؟ ديما top. voilà، معناتها مش خاطيك وهما لزوك وكذا، وانت عندك مخ فوق منك. اما تصحيح تنساه في الدار المخ، عادة عندك مخ فوق منك. انا نحي مخي باش نفهمك. معناتها لو كان انا نجم نطيحك في ال piège تبارك الله عليا. انت ما تنجمش. ما تلصقش فيا مالا. شنو هي تلصق فيك؟ والبرامج البرا ما تردهاش، معناتها اذا فما ميوعه تعلمناها رانا من البرا معناتها. انت تعلمت الميوعه؟ اي باهي. اي voilà، الحمد لله. Le plus grave c'est que tu le fais exprès. شنو انت هذا معناها انت واعي به. انا واعي exprès، راس مال راس مال راس مال. انا العباد حسب رايك يا حاتم بالحاج، راس مال حسب رايك انا توا العباد تجيني على خاطر مثلا تكلمت في لمين نادي ولا ضحكت؟ لا، العباد تجي على خاطر فما. معين وخطاب معين في المسرحية نتاعي، هذاك حاجة. جيب لي البلاتو، جيب لي بلاتو، حكيوا معايا على ال danse contemporaine، ولا حكيوا معايا على ال théâtre، ولا حكيوا معايا على السينما، حكيت معاهم على السينما. تجيب لي المنشط فاشل كيف نكاية. نحن اليوم عندك مسرحية حكينا عليها تونس الكل في كندا، معناها ما عندكش حاجة جديدة. donc شنو هي حاجة جديدة؟ عندي حاجة جديدة. tu ne fais pas ton travail de journaliste. نعرف عندي اربع حاجات جدد. عندك des projets مازال. عندك فيلم شبابك جنة. باهي عندي حاجات جدد ما حكيتش فيهم معايا جملة. مثلا projet، عندك افلام تصور. لا عندي صورت افلام مش حاجة جديدة. ايش تحبني نعمل؟ مازالوا ما خرجوش باش نحكيو على ذكر جديد. توا هكا توا مازالوا ما خرجوش. غزر لي في عيني على ذكر ولا غزر لي في خشم نوف. باهي على ذكر جديد. عندك دور معايا هذه انت معناها انت حاتم عامل فيها intellectuel وبرنامجك مثقف. ليش شكون قال لك مثقف؟ برنامجك هذا كله تهريج. هاو تجيبوا ممثل تفتقوه من بعضه، تجيبوا راجل سياسي تفركوه عليه، تجيبوا فايبر راجل يحكي لك على فن وانت درا شنو تحكي، تجيبوني انا تعرفوني باش تعمل دوديمات، هاو باش نصرفق لك واحد كيف نكاية وباش نخرج لكم politique. جيبني نهار في برنامج اقعد معايا tête à tête واحكي معايا على فني. تحكي ما تنجم تحكي على ال danse contemporaine انت تفهمها؟ تعرفها؟ تنجم تحكي بالحق على ال théâtre انت؟ جاك تفهموا؟ ما تنجمش حتى قول لي oui ou non، مش تقول لي oui لا oui نجم نقول لك هكا. نجم كما انت تحكي في السياسة نجم نحكي انا في لا ما نحكيش على السياسة، انا ننقدها السياسة و surtout سياسة تونس. لازمك بلاش مخ تحكي عليها السياسة هذيك. لطفي باش نحكيو اوباما يعمل في السياسة فرنسا، نحن نعملوا في السياسة. لطفي العبدلي باش نحكيو معاك على المسرح. شو مدخلك في المسرح؟ تطلع تعمل زوز نكت فيهم شوية غشه. اعمالهم لا اعملهم تعملهم مليح. علاش تعملهم؟ مليح. علاش انت تحكي كايه؟ انت تبارك عليك تقدوا معناتها. انت auteur ومسرحي فاشل ولعب ومتلف. تعرف علاش؟ على خاطر انت كاتب 3 ولا 4 مسرحيات، الشيء اللي العباد ما يعرفوش، الممثلين كبار وحتى واحدة منهم ما نجحت. انجح انت ساعة. لا ما كتبتش وين 3 4. فك عليك عاد. اعطيني عليك عاد، انت تعرف والعباد تعرف واللي يخدموا معك تعرف. هو زاد كاتب 2 3 مسرحيات، واحدة ماشية مليح والاخرى عامله هكا. donc نعرف انت علاش تحكي معايا. لطفي العبدلي انت تقول في معلومات غلطه. ما عملتش 3 ولا 4 مسرحيات. قدم مسرحية، مسرحية برك تونسي بانكوم مع جعفر. وعملت برشا عروض لدرجة انت وليت تكره جعفر. انا نكره جعفر خاطر نجح برشا كيفك. voilà معناتها. باهي par contre باش تعمل دوره. ليه ما تنجمش تقول لي احكي لي على المسرح وانت تطلع تقول زوز نكت شوية غشه واحكي له على مش نحكي لك على المسرح، نحكي لك على بريشت. اي معناتها زاد باش نوليو احنا جبنا ترمي في كلمة بريشت. انت تعرفوا بريشت؟ احنا ما نعرفوش. اما عمري ما اقنعت عمري ما اقنعت الناس اني نعرف ولا هكا واحكي لي على المسرح. انا جيت خرجت العباد قلت لهم je suis un intellectuel، انا رجل مسرحي منظر، moi je fais bien mon métier. تحطني في فيلم ناخذ جوائز، تحطني ك danseur j'étais un des meilleurs danseurs. اليوم حطيتني ك humoriste قاعد نعبي هذاك المطالب مني. voilà. خرجت لبرا نورت تونس والعباد حكاوا عليا والناس كل شكروني. جيت هنا تضحك العباد نعمل l'audimat، هذا المطلوب مني. طلبت مني حاجة اخرى ما عملتها لكش. انا ما شكون باش نطلب منك؟ انا ما تقولش احكيو معايا على المسرح. كي باش نحكيو على المسرح ما نجيبوكش انت. انا انت هو عمل لي فيها ضربته الدغديغه، حس روحه مثقف، تعدى 4 مرات في التلفزة، ولا يقول لي انت مش مثقف والبرامج tu tires vers le bas tu voles jamais. انت ما تفهمش، انت ما تفهمش، انت علاء نعرفوا بعض. واضح ما تفهمش ال question حاتم. voilà حاتم مش نقعد ندافع عليك برشا. حاتم متصرف. عندك بيك في الاخر ريت خاطر ساكت نعمل له. انا مانيش هنا باش نحكي على روحي. لا بربشت حكاية فك عليك منها، رجعت عليك كل فك عليك. لا ما رجعتش عليك. ما تحكيليش يا حاتم، ما رجعتش. ما مثقف، ما تقوليش مثقف. اسمع حتى كان مش مثقف. سي لطفي مش انا نحكي على روحي. فما يا حاتم واذا جاءتك مظلتي من ناقص. واضح.